السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان هانيين؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد ووصفه جديده. ونقول لكم اليوم سنه سعيده، تدخل لكم الصحه والسلامه وبكل ما تمنيتوا ان شاء الله في حياتكم، بالفرح والسعاده لكم ولوليداتكم والاهل ديالكم والاقارب. والله يرفع لنا هذا الوباء، الله يرحم الناس اللي ماتوا كانوا قراب ولا بعاد، الله يرحمهم والله يوسع عليهم ولحقنا لهم مؤمنين ان شاء الله وجعلهم من اهل الجنه. كما نرجعوا للوصفه ديالنا اليوم. عفوا، كما كتشوفوا اليوم عندي هاد المكونات. غادي نقدم معكم واحد تحليه بارده بالبسكوي. كما كتشوفوا المكونات هما هادو. عندي بسكوي تقريبا 2 باكيات، عندي فانيا، عندي 2 باكيات الفلون ديال جابون، عندي مايزينا، عندي الليمون تقريبا عندي تروت الليمون، نسيترو فين السيترو، عندي نسيترو الحليب وسنيده. المهم بالنسبه القياس ديال المقادير غتشوفوه معايا باش غنقدر نحضر المقادير، وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال التحليه. وهاني معكم. اول حاجه كنديرو نوريكم الطريقه. اول حاجه كنديرو هي اننا كنستفوا هذا البسكوي بحال هذا الشكل، كنحاولوا نستفوه بهذه الطريقه. كنحاولوا نستفوا بهذه الطريقه. وبالنسبه لهاد البلايص كنحاولوا حتى هما نستفوا بطريقتنا. كما كتشوفوا من بعد ما استفناهم على هذا الشكل كنسقيوهم، اما كتسقيوهم اما بالحليب ولا الليمون، بحال ماشي مشكل، غير باش يرطبوا. حاولوا تسقيوهم كامل باش البسكوي يشرب هذاك الحليب. صافي كنسقيو بحال هذا الشكل، كيجي بحال هكا مسقي. وكما كتشوفوا معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. اول حاجه كما كتشوفوا كنديروا السيترو تقريبا، قولي 600 مليلتر ديال الليمون، كنديرو فوق النار. كما كتشوفوا نشعلوا ليه النار فيه، كنديرو معاه تقريبا 4 المعالق ديال سنيده، 2 3 4. اذا كان عندكم ليمون مسوس ممكن انكم ديروا حتى 5 المعالق. ثاني حاجه كنديروا
هو هذا الفلون. كديروا كتحركوا باش ما يحتاجش، كتحركوا مزيان. ثالث حاجه هي لا كريم باتيسير ديالنا. كديروا 3 المعالق مع جوج هكا، كنحركوها. حاولوا تحركوها مزيان باش ما تجيبناش هذوك الكويرات. وممكن تذوقوا هذا السائل ديالكم الا لقيتوه باقي مسوس، ممكن انكم تزيدوا الماء، عفوا تزيدوا السكر. كما كتشوفوا ما كنخليوش، ما كنزقاوش من التحرك ديالو. غنبقاو نحركوه مزيان حتى كيختار لينا. هاد الحلوه كتجي زوينه ورائعه. مذاق الليمون ممكن تكونوا ديروا نافيل ولا ديروا الماندارين. حتى هاد الكريمه بالماندارين كتجي زوينه، واحد فيها كتكون فيها واحد الحلاوه زوينه. وفي هاد الاثناء نديروا لي ابوني، ما تبخلوش عليا بكومونتير ومشاهده الفيديو حتى الاخير. وكنتمنى ان وصفه اليوم تعجبكم وتجربوها، ماشي غير تعجبكم، خصها تعجبكم وتجربوها، وضروري ما تجربوها، كتجي زوينه وهائله. واللي جربها فيكم يخلي لي تعليق، قول لي كي جاتو واش عجباتو، كتجي زوينه. كما كتشوفوا بدا الخليط ديالي كيختار. انا درت 600 مليلتر من الليمون غير حيت عندي المول كبير، وممكن ديروا نص الكميه الا عندكم غير المول صغير. انا عندي مول كبير، ممكن اللي عنده مول صغير ممكن يديروا غير 300 مليلتر. واللي ما عندوش ليمون بيستعن غير بهذاك الليمون اللي كيتباع جاهز في المحلات التجاريه، ممكن تستعملوه حتى هو كيجي زوين. ديروه بنكهه الليمون ولا ديروه بنكهه الخوخ ولا الاناناس، كيجي زوين والمذاق تختلف. انا اقتراح ممكن انكم ديروه الا بتبدلوا المذاقات تبدلوهم. المهم كنبقاو كنحركوا الخليط ديالنا حتى يبدا كيختار. شوفوا
شفتو كيف كيختار. كنزيدو شويه يبدا كيختار هكا، نزيدوه تقريبا غير شي 3 دقائق 4 دقائق ونكملوا معكم التحضير ديال التحليه. صافي كنطفيو عليه، كنجيبو المول ديالي كما كتشوفوا بهذا الشكل. نحيدو هذا كنكبوه، وكما كتشوفوا من بعد ما كبينا في المول ديالنا سميتو وهو باقي سخون، كنعاودو نديرو البسكوي باش هذيك السخونيه وسميتو ترطب ليا البسكوي ديالي بحال هذا الشكل. كتجي رائعه. كنتمنى منكم البنات انكم تجربوها. كيف ما كتشوفوا الباكيه الاولى ما كفاتنيش، غادي نزيد باكيه اخرى. هكا كما كتشوفوا بحال هذا الشكل. المهم كتقادو الاطراف ديال هذا الحلوه ديالنا. المهم ديباني راسك. المهم كنبقاو على هذا الشكل حتى كنعمروا جميع الاطراف ديالنا باش ما نخليوهمش خاويين. كما كتشوفوا البنات من بعد ما استفنا البسكويت ديالنا كنعاودوا نسقيو غير بشويه ديال الحليب، شويه ما نكثروش.
هو الا عندكم الليمون من الاحسن باش ديروا الحليب. انا درت الحليب حيت هاد الطبقه اللي غادي ندير الوسطانيه ندير الحليب، داكشي علاش درتهم. الا بغينا نديرو كلشي ليمون ممكن انكم ديروا غير ليمون. صافي غادي ندوزو المرحله الاخرى، نصاوبو المهلبيه اللي هي مهلبيه الحليب بالنشا. كما كتشوفوا درنا نسيت درت الحليب هنا، غنقصو عليه. غادي نديرو تاني 4 المعالق ديال سنيده، ما عمرتهمش مزيان. المهم كاع تخلط الخليط، وممكن انكم مع النشا واحد. هاد المره ما غنديروش النشا، غنديرو كريم باتيسير زيت. اسمحوا لي غالبا درت 2 معالق ونص. وفانيا كما كتشوفوا. صافي كنخلطو. كما قلت لكم الليمون كنديروا معاه النشا، وهذه كنديروا معها لا كريم باتيسير بودر. هي ممكن ديري بحال شكل المهلبيه، كديري غير الحليب والنشا. هنا درت لا كريم باتيسير عفوا. حتى ونفس الطريقه كنبقاو نحركوه مزيان حتى كيعقد لينا. عاد كنزيدو من فوق الطبقه الثانيه ديال البسكويت ديالي. وبقاو معايا حتى يوجد لينا كما كتشوفوا البنات. هذا هو الشكل ديال الكريمه ديالي من بعد ما طلعت، كتكون ها خاطره بحال هكا. صافي كنطفي عليها، كناخذ المول ديالي تاني كما كتشوفوا. ناخذ المول كنكبو فوق هذه الطبقه. شتي، حاولوا ما تطلعوش الفوق، ديروها غير هكا. صافي صافي كما كتشوفوا كيكون هذا هو الشكل ديالها. كنسرحوا على الجوانب باش تغطي لنا جميع الاطراف. شفتوا؟ صافي كنخليوها تبرد شويه، ما كنديروهاش في الثلاجه، كنخليوها حتى تبرد ونديرو الطبقات ديالو كنخليوها على جنب حتى كتدفى شويه. ايوا وكان غادي نقد ليها ثاني الطبقه الاخيره كما كتشوفوا. هذه هي اخر طبقه غادي نديرو كما كتشوفوا، هي هذه.
كنبقاو هكا كنكملو جميع الاطراف ديالها وكنستفوهم مزيان وكنعمرو دوك الفراغات اللي كيما شفتو كيبقاو لينا. المهم كنديرو الاشكال الهندسيه. كما كتشوفوا من بعد ما استفنا بهذا الشكل كنعاودوا ديك المرحله ديال السقي ديال البسكوي غير شويه كما قلت لكم. كنديروه هو باقي سخونه الكريمه ديالنا كتعطي هذاك الدفء ديالها. صافي كنوضع بحال هذا الشكل كنحطوها على جنب بيد ما تبرد تاني شويه وتوجد لينا الكريمه تاع الليمون تاني. واني معكم شوفوا تاني كنعاودوا نفس الكريمه ديالنا تكوين تاعت الليمون بنفس الطريقه. انا غير ما بغيتش نديرها بدقه واحده باش ما تخسرش ليا. هذا هو الليمون ديالنا كنديرو فيه نفس الطريقه. ميطراكمش ما يطراكمش. نديرو تاني الكريمه ديالنا والسكر كنديرو نفس الطريقه. رجعوا لأول الفيديو غادي تبان لكم الطريقه اللي كنديرو. صافي كنحركوهم وكنبقاو نحركو حتى يعقد لينا الخليط. وبقاو معايا الكريمه ديالي الاخيره وجدات. فهاد الاثناء درنا الشكلاط الابيض انه باش يذوب. كما كتشوفوا الشكلاط الابيض غير مجرد تزيين وصافي. وهانتوما معايا كما كتشوفوا ها هو الكريمه هي وجدات. صافي كنطفيو عليها كنجبدو المول ديالنا كما كتشوفوا. كنجبدو المول ديالنا كنديرو فوقو ما نديروهاش من هنا ما نطلعوش يدينا الفوق هكا. كنكبو على الوجه ديالنا
كنصلحو على هذه هي الطبقه الاخيره كما كتشوفوا. صافي كما كتشوفوا التشكيلات ديالنا ها هو دار. كناخذوه كنديروه في واحد المول ديال السيليكون بحال هكا. اي صافي غادي ندير ليه واحد الزويقه بحال هكا كما كتشوفوا. بحال هكا صافي كناخذوا النور بحال هكا. تعرفوا كناخذوا العويد بحال هكا. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا كما كتشوفوا. غنديروها في الثلاجه حتى تبرد. من بعد ما بردت لي الحلوه ديالي كنتمنى انها تكون عجباتكم وتجربوها وتكون في المتناول ديال الجميع. كيف ما قلت لكم شكرا على المتابعه، وكنتمنى انكم تشوفوا الفيديو حتى الاخير باش تستفدوا منه، وتجيو تخليو لي كومونتير هكا غادي تحفزوني باش نزيدكم فيديوهات زوينين وفي المتناول اقتصاديين بوصفات بساط وزوينين. و دابا غنقول لكم بسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.